مقتول حدا واحد طبله فيها شي قراعي ديال الشراب، شي طفايات ديال الكارو، شي طبيصلات ديال شلاضه، وشي طاجين وشي ماكله. المهم ولقاو هذاك البيت فين كاينه ديك الجريمة كامل ملطخ بالدم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة ليلة الجريمه. حياكم الله وبيكم وبيض الله وجهكم اخواني اخواتي. الحلقة ديال اليوم حلقة مثيره، حلقة تستحق المشاهدة من الاول حتى التالي ديالها، وخليكم معنا، عيشوا معنا الدور ديال هذه القصة هذه باش تعرفوا كيفاش البوليس لقاو المجرم وكيفاش حتى حصلوا عليه. هذه الجريمة اخواني اخواتي وقعت في التسعينات ديال القرن الماضي، ديال واحد الرجل كبير في العمر 84 سنة في مدينة سوق الاربع، وكان قتلوا واحد ال cycliste بواحد الطريقة بشعة. غادي نعرفوا اخواني اخواتي في المراحل ديال هذه القصة هذه وعلاش قتل هذا السيد هذا وكيفاش البوليس حتى لقاو عليه القبض. اخواني اخواتي عطيونا like، اشتراك في القناة، وعطيونا ودنيكم. وبغيت نوجه واحد رسالة حب واحترام وتقدير للمتابعين الاوفياء ديالي اللي كيشجعوني بكومونتيرات جميلة جدا كنقراها كاملة، واللي قدرت نرد عليه راه كنرد عليه. كنبغي نقول لكم راه كنبغيكم بزاف وشكرا على التحفيزات ديالكم. وبالنسبة للاخوان اللي كيعطيونا تعليقات سلبية فراه كناخذوها بعين الاعتبار لتطوير المحتوى ان شاء الله باش نزيدوا بهذا المحتوى للامام. ما نطولوش عليكم ونبداو في المراحل ديال القصة. واحد النهار اخواني اخواتي في التسعينات البوليس تخبروا بواحد الجريمة ديال القتل في سوق الاربع، وانتقل البوليس لعين المكان ولقاو واحد السيد كبير في العمر مقتول حدا واحد الطبلة فيها شي قراعي ديال الشراب، شي طفايات ديال الكارو، شي طبيصلات ديال شلاضه، وشي طاجين وشي ماكله. المهم تمايا ولقاو هذاك البيت فين كاينه ديك الجريمة كامل ملطخ بالدم. هذاك السيد اللي مقتول تما كيدير مقتول راجل كبير في العمر 84 سنة كما قلنا اخوانا اخواتي، ومسكين داير ها وراسو مرمي اللور ومذبوح واحد الذبحة اخواني اخواتي خطيرة. داك السيد منحور، وديك النحره اللي نحرو هذاك المجرم اللي قتلوه طوش الدم وضرب في السقف وضرب في الحيوط ورون ديك مسرح الجريمة. جاو البوليس يديروا المعاينة ديالهم وشكون اللي دار هذه الجريمة، ما لقاو ما يهزوا في البصمات، لقاو البصمات مرونين بهذاك الدم. شكون اللي قتل هذا السيد هذا؟ هذا السيد هذا عايش بوحدو في الدار. بداو البوليس كيحققوا مع الجيران ديالو، شكون اللي دخل عنده شكون اللي خرج عنده كذا هادي. قالوا الجيران للبوليس باللي راه كيدخلوا عنده شي دراري وكيقصروا وكيشربوا تما. شكون هاد الدراري؟ البوليس عرفوا هاد الدراري شكون اللي كيجيو عندهم وداهم ال commissariat وبداو كيحققوا معاهم. شكون هاد الحاج؟ فين كتعرف الحاج؟ والحاج الله يعمرها دار، كان تيجيب لينا الشراب، كنا تيجيبوا له الشراب، كنا تنقصروا معاه، كان تيتهلا فينا، كتعطينا الكارو، كنا ما خصنا حتى خير معاه صراحة. الحاج الله يعمرها دار، كنا تنتعشاو عنده كيعطينا فلوس. هذا اللي دار هاد الجريمة تيستحق الاعدام كذا كذا كذا. واخا عطيونا البرامج ديالكم. البوليس قلبوا في البرامج ديال هذوك الدراري اللي كانوا تيشربوا معاه، خصوصا في هذاك النهار لقاو البرامج ديالهم كاملة صحيحه، يعني ما كانوش شافوا الحاج في ذاك النهار وما شربوش معاه في هذاك النهار. شكون اللي جلس مع الحاج ذاك النهار وشكون اللي شرب معاه ذاك النهار حتى مات الحاج؟ هذاك الشيء اللي بغاو يوصلوا ليه البوليس. بداو البوليس كيقلبوا وكيبحثوا وكيقلبوا وكيبحثوا ما لقاوش، وداز 3 ايام على هذه الجريمة بدون ما تبان حتى شي حاجة. اخواني اخواتي البوليس قالوا ارا نحققوا مع هذاك المخبر الاول اللي جا خبرنا بالجريمة، شكون هو؟ عيطوا ليه، جا عندهم، السلام عليكم. وعليكم السلام، السمية ديالك وفين خدام واش كدير؟ قال لهم سميتي محمد وخدام cycliste، كندير معلم cycliste. مزيان، فين كتعرف هذا الحاج؟ قال له هذا الحاج هذا تنعرفو، كيجي عندي مسكين كنمشي نتسخر له، كنجيب له شريبه، هو مبلي بشريبه، كنجيب له الشريبه ديالو وكنقصر معاه مرة مرة. هذاك النهار فين وقعت الجريمة كان جا عندي وقال لي كسر جيب لي واحد القرعة، وانا كنت خدام، قلت له نكمل واحد ال bricole عمي الحاج وغادي نمشي نجيب لك السخره ديالك، داكشي اللي كاين. كملت هذاك ال bricole، مشيت جبت له السخره وجبتها له بالعشيه، عطيتها له وقلت له انت الحاج انا غادي نمشي نكمل واحد ال bricole، ملي غادي نكملو ونفضي غادي ندوز لعندك ان شاء الله. مشيت انا ضربت هذاك ال bricole كملته فضيته، قلت انا ندوز لعند الحاج نقصر معاه. دزت كيف العادة باش نقصر، طلعت لقيته مذبوح في ديك الحالة، وعلمت البوليس مباشرة بديك الجريمة. هادشي اللي كاين. مزيان، قالوا له البوليس مزيان، واخا عطينا البرنامج ديالك فين مشيتي وفين جيتي ذاك النهار، نتبعوا معاك من الصباح. الصباح من فقتي فين مشيتي؟ قالوا مشيت للخدمة. قالوا راه نمشيو معاك للدار. مشاو معاه للدار، تيسولوا الام ديالو، لقاو هذاك ال cycliste باللي عازب ما مزوجش، عايش غير مع امو. قالت لهم امو باللي فق الصباح وخرج مشى للخدمة. واخا مشاو معاه للحانوت، قالوا له تدينا للحانوت ديالك، المحل ديالك فين خدام. داهم لواحد المحل ديال واحد ال cycliste، مشاو لذاك ال cycliste لقاو فيه واحد المعلم. سولوا هذاك المعلم قالوا له واش المحل ديالك ولا ديالو؟ قال لهم لا ديالي المحل. قالوا له انت كتقول لنا المحل ديالك؟ قال لهم لا راه خدام معاه. قالوا له واش خدام معاك هذا؟ قال لهم داك السيد لا، ما خدامش معايا. قال له كيفاش كتقول انا ما خدامش معاك، انا خدام معاك؟ قال لهم لا سيدي، مرة مرة تيجيب شي موطور ولا شي bricole كيجي عندي لهنايا وكنعطيه الدوزان وكيخدم داك ال bricole، تيكمل يفضي كيعطيني داكشي ما تيسر، وكياخذ هو داكشي ما تيسر وكيمشي في حاله. صافي، ما خدامش معايا ديما، كيجي عندي غير مرة مرة، من الاسبوع للاسبوع ولا من 10 ايام ل 10 ايام عاد تيجيب شي bricole، وهادي راه شحال هادي ما شفتوش. قال له لا، راه البارح جيت لك. قال له كيفاش تقول لي البارح؟ فين شفتك؟ انا ما شفتكش. قالوا له البوليس واش جا عندك هاد السيد في هاد التاريخ هذا؟ قال لهم لا، في هاد التاريخ ما جاش، وانا هادي 20 يوم ما شفتوش، 20 يوم ما جاش عندي هاد الدري هذا. قال والله ينعل الشيطان، ما جيتش عندك وجبت واحد الموتور مع واحد ال client وصوبته عندك هنايا وعطيتك 4000. قال له فين شفتك انا شي 4000؟ وفين عطيتيني شي؟ وفين جبتي شي موتور؟ هادي 20 يوم ما شفتكش انايا. قالوا لهم هداو هداو هداو، نتوما قاعدين تناقروا. داوهم للكوميساريه، داوهم للكوميساريه، واجهوهم، داروا لهم المواجهه. هذا تيقول انا جيت لعندك، وهذا تيقول له ما جيتيش لعندي. هذا تيقول انا جيت لعندك وجبت واحد ال client وكذا وصاوبت واحد الموتور، النوع ديالو ها شنو النوع ديالو. الاخر تيقول له ما جيتيش لعندي ذاك النهار، ذاك النهار خدمت النهار كامل بوحدي. بقاو تيتناقروا بيناتهم تيتناقروا. قالوا له جي انت هذا بلاتي، انا نشوف هاد صاحبك هذا، ياك جبتي صاحبك صوبتي له الموتور، مشيو عند هاد صاحبك هذا. قال لهم لا، صاحبي هذا ماشي صاحبي، انا client ديالي، ما عندي لا النمرة ديالو، ما عارف ولا فين تيسكن لا حتى شي حاجه. بدا تيتملص، بقى تيدخلوا يخرج في الهضرة. داك ال cycliste مخربق، تلقوا السيد مشى في حالته المحل وخدمته، وبقاو شادين في داك ال cycliste. قالوا له اجي نتايا غادي تمشي معنا للدار، غادي ندوك للدار، نقلبوا لك الدار ونشوفوا هذا الشيء هذا اللي كتقول فيه واش كاين ولا ما كاينش. انتقلوا مع السي ال cycliste للدار، مشاو معاه كيقلبوا الدار، طلعوا عند امو. قالت له امو شوف اسيدي الله يخليك، بغيتو تقلبوا ولا شي حاجة طلعوا عند المحل ديالو الفوق، انا راه ما تيبات معايا هنايا، ما تيجلس معايا، ما تياكل معايا، انا وليداتي كاينه هنايا، هو راه تيبات الفوق وساكن الفوق. طلعوا قلبوا الفوق، طلعوا البوليس الفوق عندهم، بداو تيقلبوا في هذاك البيت، الماريو، تحت الناموسيه، المهم خربقوا داك البيت مزيان حتى طاحوا واحد الكمشه ديال الذهب. منين جا الذهب السي cycliste؟ قال لهم ديال موالي الدار. عيطوا على مو، طلعات، اجا شريفه، الذهب هذا ديالك؟ لا ولدي ماشي ديالي. كيفاش لا ماشي ديالك؟ الولد قالنا ديالك. فين ولدي ديالي انا الذهب هذا؟ انا مصاكو كان عندي الذهب هذا، الذهب ماشي ديالي، انا ما عمرو كان عندي الذهب. قال له واش كتخربق؟ امك كتقول لك ماشي ديالك. لا امي راه ديالك، انا راه جبتو لك. كيفاش جبتيه؟ منين جبتيه؟ بداو تيقلبوا البوليس في البيت، لقاو واحد 3 ديال المليون وحده اخرى. ديال من هاد الفلوس ال cycliste؟ قال لهم ديالي، انا خدمت فيها جمعتها. واخ، بداو كيقلبوا البوليس عاود كيقلبوا مزيان حتى طاحوا في واحد الموس كبير كيتحل، وهذاك الموس كيخدموه الحلاقة، كيحسنوا به. شحال هذيك كانوا الناس كيحسنوا به، وكان داك الموس تيكون ماضي بزاف، كانوا تيمضيوه مع واحد السمطه كتكون معلقه عند الحلاق، تبداو يمضيوه باش كانوا كيحسنوا، ما كانش ال rasoir. وهذاك الموس كان عند هذاك ال cycliste مخبعو في الدار وفيه اثار ديال الدم. البوليس اخواني اخواتي هزوا داك الموس، هزوا داك الذهب، هزوا دوك الفلوس، هزوه هو، داوه للكوميساريه، حطوا له داك الشيء كامل قدامه. قال له السي ال cycliste راه ما عندك منين تهرب، كلشي قدامك دابا. النهار اللي كتقول لنا كنتي عند ال cycliste ما لقيناكش وما خدمتيش وكتكذب علينا. الذهب اللي كتقول ديال امك ماشي ديال امك. الفلوس اللي لقينا عندك انت كاع كضرب ال bricole جامع 3 ديال المليون وانت السنطله اللي لابسها مقطعه. وكانوا البصمات كذلك، خرجوا ولقاو البصمات ديالو، حطوا له كلشي قدامه. بقى تيكذب وتيتلاوط وتيدور على اليمين وتيدور على اليسار وما بغاش يعترف، ولكن في الاخير مع البوليس ما غاديش يقدر يدير معاهم شي حاجة، لانهم هذيك خدمتهم. ما يمكنش انت جيتي غير البارح وغادي تجي تدوز على واحد الناس اللي حياتهم كاملة دوزوها في البوليس وكذا. هو يعترف لهم بالجريمه، قال لهم انا اللي قتلت الحاج. اشنو وقع بينه وبين هذا الحاج اخواني اخواتي؟ كان واحد الدري من دوك الدراري اللي كيشربوا مع الحاج، كان جلس مع هاد ال cycliste واحد النهار كيشربوا في راس الدرب في الزنقة عادي، تيشربوا ويعاود ليه داك الدري اللي كان تيجلس مع الحاج، بدا تيعاود ليه كيقول له عرفتي داك الحاج با العربي والله يعمرها دار يا صاحبي، وتيجيب لنا الشراب، تيجيب لنا الكارو، تنطيبوا العشاء، تنقصروا عنده في الدار، عرفتي التكركير الضحك وقشابته واسعة وكنضحكوا وهادي وهادي وهادي. وبدا تيعاود لهداك ال cycliste. هاد الحاج كان خدام بعدا، كانت عنده ساكا وخرج تقاعد ولا كيشد 1.5 مليون في التقاعد تبارك الله، ووليداتو كاملين في الخارج وكانوا تيصيفطوا له الفلوس، كانوا مهليين فيه. كان عنده واحد ولدو في كندا، بنته في هولندا، ولدو اخر في فرنسا، وكان ما خصو حتى خير وعايش غير بوحدو، ومرتو توفات الله يرحمها مسكينه، ولكن كان بلي بشريبه، كان مرة مرة تيخطف قريعات بحال هكا ويجلس مع الدراري ومتصار عليه، ولاد الحومه كاملين متصرهم عليه واحد الدرجة خايبة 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 بزاف. مع كان بلي بالشراب، ما كانش هو كيمشي يتسخر تيجيب القرعة يجي يشرب، لا، كان تيخرج للزنقه تيبان له شي واحد من الدراري، اجا افلان، تعيط لهم بالسميات، عارف ولاد الحومه كاملين. هو معروف في ديك الحومه ولا ولاد الحومه كيعرفون كاملين. اجا فلان هاك سير جيب ليا، كيمشي داك فلان تيجيب له، كيطلعوا كيقصروا تيشربوا. اجي عاوتاني لا غد ليه تيعيط على جوج اخرين يمشيو يجيبوا له الشراب، يطلعوا يقصروا معاه تيونسوه معاه. عايش بوحدو مسكين، ومرته ماتت، ولادو في الخارج، هو عايش غير بوحدو، راجل كبير. ولكن كان بلي بهذيك البلية الشراب، ولكن باش مخسرها كان مدسر عليه ولاد الحومه، وكانوا تيطلعوا عنده تما لهذيك الدار تيبقاو جالسين تيقصروا، راك الشرابات، راك على الهضرة، راك على النكات، راك على التقشاب. حتى ذاك النهار اللي كان جالس معاه داك الدري، دوك الدراري اللي كانوا كيجلسوا مع الحاج، جالس مع داك ال cycliste تيعاود ليه: واشتي الحاج والله ما هضر، شتي الحاج الفلوس اللي عنده فلوس في المزر، وحاط الفلوس، حاط الذهب عنده غير في الماريو، وقال لك اسيدي هاد الذهب هذا ما نبيعوش، غنعطيه لواحد بنتي، غنتسناها تكبر وتخرج وانا نعطيها لها باش تعيش به وكذا. وبقى تيعاود له لذاك ال cycliste، تيعمر له راسو مزيان. ال cycliste شاد هذيك الهضرة واحتفظ بها مزيان في دماغه، وبدا تيفكر وتيخمم كيفاش غادي يدير يتصاحب مع هذا الحاج هذا. فين ساكن ال cycliste ماشي هي الحومه فين ساكن الحاج، ولا كينتقل داك ال cycliste للحومه فين ساكن الحاج، ولا تيعصر تم ديما واقف حدا دار الحاج. منين تيخرج الحاج تيلقى عليه السلام: السلام عليكم الحاج، بخير لاباس؟ تيقول له الحاج مسكين: وعليكم السلام ولدي، بخير. يعني ولد عادي يقرا عليا السلام، ربما يقدر يكون تيعرف دوك الدراري اللي تنجلس معاهم. اليوم غدا، اليوم غدا، ديما تيقرا عليه ديك السلام: كي داير الحاج؟ بخير لاباس؟ شوية لاباس؟ كلشي مزيان؟ امورك هانيه لاباس؟ حتى لواحد النهار هو يزعم عليه، وقف عليه: السلام عليكم الحاج، كي داير؟ بخير؟ خصك شي حاجه؟ مرحبا، انا هنايا بحال ولدك. قال له: ولدي انت شنو سميتك؟ قال له: محمد. قال له: فين ساكن؟ قال له: هنايا مور الدار ديالك. شكون باك؟ انا با هو الحاج فلان، عرفتيه؟ اه انا هذاك هو با. مزيان ولدي. هو قال له: انت شوف، المهم الحاج لا خصك شي حاجة ولا شي صخرة ولا كذا، انا راه بحال ولدك، ما تحشمش مني وكذا، اي حاجة بغيتيها مرحبا، للراس والعين. داك الحاج دخل ليه في خاطرو، مرة مرة كيدوز من تما الحاج كما قلنا تيقع عليه ديك السلام. حتى واحد النهار الحاج بغى شي قرعه ديال الشراب، تيقلب على الدراري اللي مولف تيصيفط معاهم الصخره، ما لقاهمش، اللي تيقراها اللي خدام، كل واش تيدير. لقى هذاك ال cycliste واقف تما، قال له: جي جي فلان، هكذا يرضي عليك، سير جيب لي واحد جوج قريعات وجيب معاك شوية ديال الكارو وجيب معاك شي حاجة من برا، شي حاجة نديرو شي طويجين. وجاب له ديك السخيره وشد الحاج وطلع في حاله، قصر الحاج بوحدو. لا غد ليه لقى عاوتاني ال cycliste تما واقف، عاود وسخر معاه، عاود هو يقول اجي تسخر ليا، ومشى تسخر له، جاب له قريعه ديال الشراب وجاب له شي تقديه وقال له: يلاه طلع تجلس معايا. وطلع داك ال cycliste جلس معاه. اول نهار جلس معاه وهذا وبدا تيشوف الدار، داكشي زوين هادي الى اخره، بدا تيحفظ الدار السي ال cycliste. شربوا هو والحاج، قصروا، سالاو في الدار، ناض مشى في حالو ال cycliste. اليوم غدا، اليوم غدا، مرة مرة تيعيط لهداك ال cycliste: يطلع هاك سير جيب، واجي طلع تقصر معايا. ولا تيقصر معاه، ولا تيجلس معاه ديما. النهار الاول، النهار الثاني، الثالث، الرابع، دسروا على بعضياتهم، صافي ولاو تيرتاحوا لبعضياتهم. ديما السي ال cycliste تيضرب شي bricole ولا شي حاجة ولا كاع ما تيضربش، تيبقى جالس تما باش يعيط للحاج وتيطلع معاه للدار، تيمشي يجيب له الشريبه وتيطلع معاه للدار، يبقاو جالسين. يلاه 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 يلاه، هذاك ال cycliste ملي كان تيطلع مع الحاج للدار، كان الحاج ملي تيشرب ويسكر مزيان وكيترخى على الكرسي، تينوض با ال cycliste تيبدا يدور في الدار، يمشي للحمام يرمي عينيه في البيت، ويمشي للكوزينه يرمي عينيه في الصالون، يشوف شي حاجة ثمينة كذا، فهمتي؟ تيبغي يشوف شي حاجه، يعني طمع وعماو ليه العينين. وبدا تيخمم وتيفكر وتيخطط شنو غادي يدير لهذاك الحاج باش ياخذ هذوك الفلوس. واحد النهار اخواني اخواتي، جا عنده الحاج قال له: سير كيف العادة جيب لينا. مشى جاب ليه شريبه وجاو طلعوا للدار، صاوبوا الطويجين ديالهم، بداو تيكبوا تيشربوا والطويجين تيطيب. الحاج بدا تيسكر، ال cycliste بدا كيدفع له الشراب، والحاج بدا تيسكر، ال cycliste يدفع له الشراب، يسكر مزيان. هو يجبد واحد الكينه، داك ال cycliste جبد واحد الكينه اللي كياكلوها كيشربوها المرضى العقليين في المستشفى الامراض العقليه، وبدا تيريح له طريف طريف في الكاس، يريح طريف هكا: الحاج شرب، اشرب الحاج هكذا. وتيتعاودوا وهادي، الحاج راه صافي شراب وتكمل ديك الكينه وشربها الحاج وطرخها مزيان على الكرسي وينعس ويغيب. وناض با ال cycliste تيدور في الدار، دخل الصالون، دخل هنا، دخل بيت النعاس، مشى للماريو، حل الماريو لقى شي ذهب، هز هذاك الذهب دارو تحتو، بدا تيقلب في شي مجوره، في شي تخربيق من هنا من هنا، طاح في الفلوس، هز الفلوس دارهم تحتو. بقى تيقلب شي حوايج، في شي كذا، في شي تخربيق، هز شي حوايج من تما يلقاهم غاليين شي شوية في هذا، هزوهم دارهم في واحد ال sac، حط ال sac تما، الفلوس، الذهب، حط داكشي كلشي في ال sac وحطو في القنت ورجع عند الحاج. الحاج مسكين مرخي سكران KO. ويجبد هذاك الموس ديال الحلاقة اللي قلنا اخواني اخواتي تيكون ماضي بزاف، ويتكي عليه وينحرو. هذا عروق ديال القلب ديالو طوش الدم ضرب في السقف ورون هذيك الحالة بالدمايات اخواني اخواتي. وسمح فيه تما وهز الصاك وزاد في حالته للدار. خرج من الباب ما شافو حتى شي واحد، عيط جبد، مشى للدار، طلع للدار ما شافتوش مو، طلع نيشان للفوق، بدل حوايجو، بدل ديك الروينه، مسح الدمايات اللي عليه كذا كذا كذا، خبع دوك الفلوس، ولا رجع عند الحاج للدار. رجع عنده على اساس انه راه داير معاه باش غادي يشرب هو وياه. عيط على البوليس قال لهم اجي راه لقيت الحاج هنا مقتول، ها شنو كاين شنو كاين شنو كاين. اعترف بالجريمة ديالو اللي دار اخواني اخواتي، وضاع مسكين داك الحاج في الحياة ديالو، وضاع ولادو فيه، وهذاك الدري تا هو ضاع في حياته. وتا الحاج الله يرحمه كان كيدير واحد الخصلة خايبة، كان تيشرب ومبلي بشريبه، ولكن كان تيدصر عليه ولاد الحومه، دراري غير صغار ماشي كبار ولا كذا ولا قدو في العمر، بلاك الله بلاك الله بشي حاجة. جلس مع الناس اللي قدك، ما تجلس مع الدراري صغار، وشي الرفاقه مع الدراري الصغار، هاد الشيء فين كتخرج. ها هو تانا ذبحو وقتلو ويتمو على ولادو ويتم ولادو فيه. لهذا الانسان يحاول ما امكن ما يثيقش من ولا، ما يدخلش معاه للدار اي واحد، ما يجلسش مع اي واحد، ما يثيقش في اي واحد. كل ما امكن بنادم يقدر يجلس بوحدو اكان احسن. وتقدم السي ال cycliste للعدالة للمحكمة بالاعتراف التام ديال الجريمة ديالو، وحكموا عليه بالمؤبد. اخواني اخواتي حكموا عليه بالمؤبد. وهنا كتنتهي الحلقة ديالنا ديال اليوم، نتمنى من الله تكون الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تشوفوا واحد جوج حلقات هما كيبانوا هنايا، وعطونا واحد like، اشتركوا في القناة، عطونا شي كلمة زوينة في commentaire. وما بقى لي غير نقول لكم حياكم الله وبياكم وبيض الله وجهكم.